اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد صاحب التاج والمراج والبراك والعلم ضاف البلاء والبباء والقهط والبرز والعلم اسمه مكتوب مرفوم مشفوم منقوش في لوح والقلم سيد الأدب والجميع اسمه مقدس موتل متحل منور في البيت والهرم شمس الضحى بدر الدجى سدر الولا نور الهدى كحف الولا مصباح ظلم جميل شجم شفيع الأمم صاحب الجود والكرم والله سمه وجبريل خادمه والبراق مركبه والملاج سفره وسدرات المنتهى مقامه قاب قوسين مطلوبه والمطلوب مقصوده والمقصود موجوده سيد المرسلين خاتم النبيين شفيع المذنبين أنيس القلبين ذهد للعالمين ذاهت العاشقين مراد المشتاقين شمس العارفين سراج السالكين مصباح المقربين محب الفقراء والغرباء والمساقين سيد ثقلان نبي الهدمان إمام القبلتين وسيلتين في دلان صاحب قاب قوسين محبوب ذب المشركان وذب المغربان جد الحسن والحسين مولانا ومولى الثقلان يا أبي القاسم محمد ابن عبد الله جاء نور من نور الله جاء أيها المشتاقون بنور جماله صلوا عليه وآله وسلموا تسليما.